السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن سد النهضة، وهل سينهار سد النهضة أم لا؟ خلينا نبدأ. أعلنت إثيوبيا في فبراير 2011 عن عزمها على إقامة سد على النيل الأزرق، وبالفعل أسندت إثيوبيا للشركة الإيطالية ساليني بالأمر المباشر مهمة إنشاء سد النهضة، وتم الانتهاء من مشروع سد النهضة في أواخر 2019. ومصر والسودان لم يعترضوا أو يمانعوا أو حتى ينكروا على إثيوبيا حقها في إنشاء سد النهضة، ولكن نقطة الخلاف بين مصر والسودان وإثيوبيا هي المدة الزمنية التي تريد إثيوبيا أن تملأ فيها سد النهضة، هل هي 3 سنوات أم 7 أم 10، بما يتوافق مع عدم الإضرار بدول المصب واللي هي مصر والسودان. ومبدأ عدم الإضرار بدول المصب يفترض بأن تملأ إثيوبيا سد النهضة في الفترات المطيرة، أما في فترات الجفاف أو قلة الأمطار فيجب على إثيوبيا إما أن توقف ملء السد أو تخفض من كمية ملئها للسد. وتتمحور نقطة الخلاف هذه في أن إثيوبيا تماطل في مفاوضاتها مع مصر والسودان وتتعمد إضاعة الوقت وتريد أن تفرض سياسة الأمر الواقع. ومن الأسباب الجيولوجية اللي بتتسبب في فشل أي مشروع مائي في دول منابع النيل أجمع صعوبة التضاريس لوجود الجبال المرتفعة والأودية الضيقة، بالإضافة لصعوبة رفع المياه في حالة تخزينها. انتشار الصخور البازلتية أو البركانية، والصخور دي سهلة التعرية بالإضافة إلى أنها ضعيفة لتتحمل إنشاء سدود عملاقة عليها. وأيضا الصخور البازلتية البركانية تؤثر في جودة المياه حيث أنها تزيد من ملوحة المياه المخزنة. توزيع الأمطار في إثيوبيا غير متجانس سواء من حيث توقيت نزول المطر أو مكان نزول المطر. زيادة معدل التبخر واللي تصل لنسبة 80%. سرعة التعرية وانجراف التربة هيشكل عامل ضغط على جسم أي سد تنشئه إثيوبيا مما يؤدي لانهياره. وجود الأخدود الأفريقي العظيم في كل دول منابع النيل، وده اللي بيسبب تشققات وفوالق أرضية تكون نشطة للزلازل والبراكين. وده كان الرأي الجيولوجي اللي بيسبب فشل أو ضعف أي مشروع مائي تقوم به دول منابع النيل. ومؤخرا بدأت السودان تبدي مخاوفها من سد النهضة، لأن سد النهضة يبعد عن السودان من 20 إلى 40 كيلومتر، بالإضافة لأن إثيوبيا لما بدأت تملأ سد النهضة دون التوصل لاتفاق مع مصر والسودان أدى ذلك لانحصار مياه النيل المفاجئ، مما أدى لخروج محطات الشرب السودانية عن الخدمة، بالإضافة لإعراب السودان عن قلقها حول سلامة سد الروسيرس، وده اللي بيبعد 200 كيلومتر عن سد النهضة. أما على الأسباب اللي ممكن أن تؤدي لانهيار سد النهضة من وجهة نظر المختصين، فالدكتور أحمد عبد الخالق خبير الموارد المائية بجامعة القاهرة قال: يوجد في اتفاق مصر والسودان وإثيوبيا شرط وهو أمان السد، ولكن لم يتم الاتفاق أو التوصل لاتفاق حوله لأن إثيوبيا تتبع نظام إضاعة الوقت وفرض سياسة الأمر الواقع، وبناء عليه تم عمل محاكاة في كلية الهندسة جامعة القاهرة لاحتمالية انهيار سد النهضة. وتبين من المحاكاة أنه في حالة انهيار سد النهضة المياه هتوصل لمصر خلال 17 يوم، والفترة دي كفيلة بأن مصر تتخذ الإجراءات اللازمة للإخلاء سواء للسكان أو للمياه. وبالنسبة للمياه هتكون بفتح مفيد توشكا وتصريف كمية مياه من المخزون حتى تستطيع تلافي الأضرار أو تخفف من الأضرار. وعامل أمان السد قالت عنه الولايات المتحدة الأمريكية والبنك الدولي واللجنة الدولية أنه على إثيوبيا أن تراجع شرط أمان السد، ولكن إثيوبيا تعنتت ورفضت تلك التوصيات وقالت أنها مقتنعة بأمان السد وأن أمانة السد لا يمكن الاعتراض عليها أو حتى مناقشتها. والسؤال هنا هو ليه معامل أمان سد النهضة منخفض؟ إجابة سؤال هو ليه أمان السد منخفض ترجع لأن السد أسمنتي، وبالتالي فأي هزة أرضية أو زلزال بسيط أو حتى تحرك القشرة الأرضية أو تسرب المياه من أسفل السد ستؤدي لانهيار السد حتما أو انزلاق، والانزلاق بيكون إن المياه اللي خلف السد تاخد السد وتتحرك بيه. ومن أمثلة السدود اللي انهارت في إثيوبيا حتى ولو جزئيا سد تاكيزي. والعامل الثاني من أسباب احتمالية انهيار سد النهضة هو أن خطورة سد النهضة ما تزال قائمة، وده يرجع للظروف الجيولوجية لسد النهضة. ومثال على ده انهيار بوابات سد أوين نالوبلي الأوغندي، واللي انهار بسبب زيادة منسوب المياه في بحيرة فيكتوريا لأعلى مستوى لها، مما أدى إلى تحريك الجزيرة النباتية
أمام السد، فضغطت على بوابات السد فانهارت بواباته. وطبعا لأن كل دول منابع النيل تتشابه في الظروف الجيولوجية، فبالتالي خطورة سد النهضة ما تزال قائمة، وبالأخص أن سد النهضة يقع بالقرب من فالق تكتوني وهو امتداد للأخدود الإفريقي العظيم، وده بيكون نشط للزلازل والبراكين. والعامل الثالث من الأسباب اللي ممكن تؤدي لانهيار سد النهضة هو تعديل مواصفات سد النهضة. فإثيوبيا عدلت مواصفات سد النهضة 7 أضعاف الدراسة الأمريكية المقدرة له. والعامل الرابع من الأسباب اللي ممكن تؤدي لانهيار سد النهضة هو عدم استكمال دراسات أمان السد. فإثيوبيا رفضت توصيات الولايات المتحدة الأمريكية وصندوق النقد الدولي واللجنة الدولية، والتي أوصت على إثيوبيا أن تراجع شرط أمان السد، ولكن إثيوبيا نظرا لتعنتها ورفضها مناقشة أمان السد أو حتى الاعتراض عليه، وتعمدها في مفاوضاتها حتى لا تصل إلى اتفاق لإضاعة الوقت وحتى تفرض الأمر الواقع، فبالتالي لابد من استكمال إجراءات أمان السد، وإلا فالسد معرض للانهيار بنسبة كبيرة. أما الخبير السوداني أحمد المفتي فقال أن على إثيوبيا أن تلتزم بشرط أمان السد حتى يتم الاتفاق بين مصر والسودان وإثيوبيا على تشغيل سد النهضة، ويجب أن تلزم إثيوبيا بدفع تعويضات عادلة إذا انهارت أحد بوابات سد النهضة أو حتى انهار السد بأكمله. وأشار أحمد المفتي الخبير السوداني بالموارد المائية أن شرط أمان السد تمت مناقشته من السودان لإثيوبيا قبل بدء بناء السد في عام 2005، ولكن إثيوبيا لم تأخذ المطلب على محمل الجدية. ولحد هنا الحلقة خلصت، وما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الفيديو. وإذا كنت مشترك عندي بالقناة ما تنساش اللايك والشير، وإذا ما كنتش مشترك عندي بالقناة اشتراكك يدعمنا لتقديم الجديد والجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.